السلام عليكم الاخوان، وعاجل عاجل ردوا بالكم من تركيا. الاخوان اللي بيمشيو للبرازيل من المغرب راه ولات كطرد بزاف ديال الناس. بحال وصلوني واحد الكمية هائلة ديال الاوديوات ديال بعض الاخوان المغاربة اللي حاصلين دابا في مطار اسطنبول. وياكم الاخوان اللي شاف هذا الفيديو بارطاجيه شي واحد اللي عارف راسو غادي للبرازيل يقصد الخطوط القطرية، مازال ما عندهاش شي مشكل في هذا الخط هذا. على ما كنظن قال لك هذا الخط هذا غادي يوقفوه، الخطوط التركية من المغرب للبرازيل غادي توقف. ودابا الاخوان جبت لكم اوديوات باش تسمعوهم بودنيكم، ما تنبغيش نخبي عليكم شي حاجة، هادشي اللي كاين. سمعوا بعض الاخوان المغاربة اللي حاصلين في المطار، وسمعوا بعض الاخوان المغاربة اللي قطعوا déjà ال billet ديال الخطوط التركية ومشاو بي انيليوه من l'agence باش يرجعوا لهم رزقهم. خليكم مع الاوديوات باش تستافدوا كل شيء وما تطيحوش في هذا المشكل اللي طاحوا فيه هاد الناس. وياكم الاخوان تنصحكم، وياكم من الخطوط التركية في هذه الظرفية هذه من المغرب للبرازيل. سمعوا الاوديوات ورجعوا. اخويا عزيز، انا ما جيتش، وقفونا في يلا بغينا نطلعوا الطيارة، قالك مانعين عليكم البوليس ديال البرازيل تمشيو للبرازيل. وبقينا كنغوتو معاهم، ما داروا معنا والو، مشات الطيارة وبقينا هكاك. اخي عزيز، ما عرفنا دابا واش نرجع ولا نبقاو. الويفي هنا ما كاينش. يلا درت شي واحد لعيبة اورانج عطاتني شي دقايق، راني باقي حاصل هنايا، ما عرفت شنو غادي ندير. وداك الشيء اللي كان اخويا عزيز، دابا حنا راه شي اربعة الدراري دابا حنا اللي هنايا، دابا ما عرفنا خمسة ديال الدراري، ومن الصباح وكنغوتو عليهم وعربطنا كاع وما داروا معنا حتى حل. ومشينا لديك تركيا هضرنا معاهم، ما كاينش اللي تسوق علينا، وبقينا محنسرين. دابا هنا ما عرفنا شنو غادي نديرو. انا غادي اخويا عزيز نمشيو لديك تركيا نشوفو عاوتاني شنو كاين، والفاليزا صيفطها لتما اخاي ديالي، والله الا مشكل وحق الله. داكشي اللي كان اخي عزيز، قال لك المشكل قالك في البوليس ديال البرازيل، بدا كيعكسوا معنا. حنا راه معنا شي دري كيهضر ب l'anglais وما حنا. وهذا الشيء الاخوان غير قليل من بزاف. المهم وصلت لكم معلومة باش انكم تعرفوا بان تركيا حاليا راها في خطر. تركيا تقدر يمشي لك فيها فلوس كي بغيتي تمشي من المغرب للبرازيل. عاود سمعوا الاوديوات اخرين الاخوان باش تيقنوا مزيان، وهذا الشيء راه حصري واقع دابا نهار 21 في شهر 2، واقع دابا حاليا فاش كنحط هذا الفيديو هذا، la date فاش حطيت هذا الفيديو في يوتيوب راه واقع هذا الشيء دابا في مطار اسطنبول. ما كايناش شي اخبار صحيحه، وما كاين حتى شي حاجة في جوجل، وما كاين حتى شي حاجة في اليوتيوب، وما كاين حتى شي مصدر، فهمتي؟ ولكن كاين المصدر هما الدراري، فهمتي؟ كنعرفهم انا 15 واحد اللي ردوهم، هما غادي يردوهم في حالهم دابا، ولا بالاحرى راهم راجعين اصلا. النصيحة الاخيرة خويا او اختي، الا بغيتي تمشي للبرازيل حاليا شوف الخطوط القطرية، شوف الخطوط القطرية. قالوا لهم غادي نردوا لكم فلوس. علاش؟ الخطوط التركية من تركيا للبرازيل هذا الخط ما غاديش يبقى، فهمتي؟ يعني بنادم خاصو اللي مازال ما مقطعش، اللي مقطع ومازال ما تيراش البي ديالو من المطار يمشي عندهم ياخذ فلوس منهم. واحد انا راه براسي غادي نمشي ناخذ نشوف شي حل معاهم، فهمتي؟ ما يمكن. شوف صديقي، من المغرب لتركيا عادي جدا، كدوز داكشي عادي. هما دراري دابا 4 دراري صحابي ركبوا عادي جدا، ما كاين حتى شي حاجة، اجراءات عادية. ولكن المشكل فين كاين؟ ملي كيوصل ال vol ديالك من تركيا للبرازيل كيردوك في حالك للمغرب. واش اخاي عبدو بخير؟ كلشي مزيان خويا؟ انا راك غادي للبرازيل هاد اليومين ياك؟ كان عندي l'escale البارح واليوم كان خصني نكون في البرازيل مع شي 7 العشية. خويا راه حبسونا و تانيلا كلشي اخويا. بنادم اللي خويا السبب هو كيقول لك حقا البوليس ديال البرازيل هما اللي عالمين، كيقولوا لهم passeport ديال المغرب، ديال المغرب، يا المغرب كاع الدول ديال العرب، فهمتي كامل. oui حبسونا في مطار ممنوع الدوز اخويا، صافي كلشي رجع، لا اللي غادي لكولومبيا، لا اللي غادي غادي للبرازيل. هم اكثر اللي غادي للبرازيل رجعونا حنا شي 15 واحد، رجعونا كاملين. والاخر واحد خونا غادي لكولومبيا هو رجع. دابا المشكلة اللي كاينه راه خصكم تعرفوها كاملين الاخوان، ماشي مسالة انها تحرقات، وانما دابا العلاقات ملي رجعت. اي ولات كترجع، لا خرجت من l'agence اخويا الحبيب، قال لي ودير ولا داروا لهم المشاكل هذه africains هذيك، ولات كترجع يا ولي تركيا ولات كترجع.